اتفضلي. حلو بيتك، غريب. ميرسي. أنا اللي عامل شغل. مش رسمة بس يعني. أمال إيه؟ كل حاجة. لا الأتيليه. دي ناس عريانة. أعمل إيه بقى؟ كنت بحب أعمل كده. مش باين عليك يعني إنه يطلع منك كل ده. تشربي حاجة؟ حاجة صافت. على سؤالي. اه ممكن ايه؟ انا ابتديت احبك امتى؟ صح؟ بصي انت ابتديتي تصعبي عليا بعد ما مراد خبطت بالعربيه ومثلتي علينا ان انت مش فاكره حاجه. قطعتي قلبي ساعتها صحيح. بعد كده ابتديت ارسمك. ساعتها انا مش قادر ابطل. تعرف ان انا كنت واخده بالي انك حاططني في دماغك من زمان؟ واذا كان شيء يبسطك ساعتها ولا كنت متضايقه؟ مش مسألتي يبسطني، كنت واخده بالي وخلاص. مختار انت شايفني ست وحشه صح؟ أكيد لا، أنت آخر حاجة ممكن تتقال عليك إنك وحشة. أنا مش بهرج، أنا بتكلم بجد. وأنا بتكلم بجد، تسألني سؤال زي ده ليه؟ معلومة إن أنا ماليش غالي، بغدر، بخون. يمكن أذيت ناس بس ما كانش قصدي أذيهم. كنت دايماً بحاول أهرب من الظروف وبس. كنت بنجي نفسي يعني. أكيد ما كانش قصدي أعمل كل ده. عشان كده أنا بقولك أنت واخد عني فكرة وحشة. خلينا في الأفكار الحلوة. أنت هتشرب بدري؟ هنشرب. أنا لأ، قلت لك عايزة سوفت درينك. طيب ماشي. تعمله ده؟ ممكن مناديل؟ ماشي. استني هنا هنا، جيب ده. Thank you.
مختار انا اسفه اسفه عشان مش هينفع نتجوز. انت تعرف كل حاجه عني، ده انا كل ورقي مكشوف قدامك، بس ده مش معناه ان انا مش عايزاك قريب مني. دي مش انانيه مني على فكره، انا مش عايزه اخسرك. يا مختار احنا لو اتجوزنا مش هتعرف تثق فيا. انا نفسي نفضل صحاب. انا لما كنت بحكي لك كل الحاجات دي عني عشان كنت بعتبرك حد قريب مني قوي، والصحاب لما بيعرفوا عن بعض الحاجات دي بتعدي، يعني بيسامحوا بعض، ويمكن اقول لك حاجات اكتر وانت صاحبي. بس وانت جوزي هتفضل دايما فاكر ان انا ممكن في يوم من الايام اسيبك واهرب. عمرك ما هتثق فيا. مش انت اللي كنت بتقولي دايما ان انا هقف جنبك واساعدك؟ طب مش انت اللي كنت بتقولي معاكي فلوس تهربي عشان تحسي بالامان؟ انا فضلت هنا عشان الامان ده كنت حاساه وانا جنبك. صدقني يا مختار المشكله مش فيك، المشكله اصلا مفيش مشكله. انا كل اللي انا عايزاه ان انا احس ان انا اللي عايزه اقول لا، وانا اللي عايزه اقول اه. خلينا زي ما احنا يا مختار، صحاب. ما تقول حاجه.